ازيكم حبايبي؟ هنعمل مع بعض النهاردة بقى التشيز كيك المشهورة قوي، وهي سان سبستيان. طبعا من الكيكات المشهورة جدا، وفي المحلات كمان بتبقى غالية جدا. انا جربتها الحقيقة برا، بس جربتها مش دايت. انا النهاردة حبيت اعملها دايت عشان الناس اللي بتبقى عاملة دايت ونفسها تاكل حاجات حلوة ومحرومة منها. حبيت ان انا اعمل لهم بقى حاجة تبقى دايت وكمان لذيذة في نفس الوقت. اولا كمان اقتصادية، مش هنحط بقى جبن كريمي وكريمة خفق والناس بيحطوا حاجات كتيرة دي. احنا النهاردة هناكلها بطريقة وهنعملها بطريقة بسيطة خالص، ومكونات موجودة عندنا في البيت، وكمان صوص الشوكولاتة بطريقة سهلة وبسيطة برضو بدون دهون وبدون زيت. عندي هنا بقى المقادير: 4 بيضات، واحط عليهم فانيليا. هضربهم كويس جدا. لازم تكون عندي البيض يكون مضروب كويس قوي لغاية ما يبقى يعمل فوم كده. هبتدي بقى اضيف عندي هنا عسل ابيض، ولو ما فيش عسل ابيض ممكن نضيف سكر دايت استevia، وهضربهم حلو قوي. هضيف كمان كوباية من اللبن حوالي 200 ملي. طبعا المقدار ده ممكن يقضي 2 وممكن يقضي 3. انا كنت عاملاه لنفسي الحقيقة، بس الولاد عجبهم جدا فكلوا معايا يعني. بعد كده بقى بعد ما ضربت اللبن بضيف بقى كمان معلقة من الدقيق ومعلقة من النشا، وبضربهم كويس. عندي كمان 200 جرام من الجبنة القريش. طبعا الجبنة القريش احنا عملناها قبل كده في القناة، هسيب لكم برضو اللينك بتاعها. وهبتدي اضرب بقى شوية. هضيف بقى من الخليط اللي انا جهزته قبل كده على الجبنة حبة بحبة عشان اتأكد ان كلها بقت ناعمة خالص. مش عايزة فيها تبقى مفتفتة او فيها قطع جبنة، لازم تكون عندي ناعمة. جبت بقى برام، او لو عندنا صينية صغيرة، هي عايزة صينية مثلا مقاس لغاية 18 او 19 سنتي القطر بتاعها. وبحطها بقى على الفرن، وسبتها حوالي ساعة الا ربع في الفرن. بجهز بقى عندي هنا الشوكولاتة. طبعا هي اما بتطلع من الفرن بتبقى طالعة هايشة لفوق خالص، بس بعد كده بتهبط، وده الشكل الطبيعي بتاعها. هي طبعا المفروض ان هي بتتقدم على السيف بتاعها كده. صوص الشوكولاتة طبعا احنا سهل خالص، حطينا عليه شوية لبن وحطيناه في حمام مية. بيبقى كده سايح كده بالشكل ده، ما بيبقاش تقيل قوي، متوسط. جهزتها بقى وطلع لذيذة جدا وطعمها خطير. لو عجبكم بقى الفيديو ما تنسوش اللايك والشير وسبسكرايب وتفعيل زر الجرس علشان يوصل لكم كل جديد. واتمنى ان انتوا تتابعوني على الصفحة كوكينج ويز هايتي. طبعا ده بقى بعد ما قالوا لي يا ماما عجبهم قوي الكيكة، وقالوا لي عايزين ناكل منها. اكلوا منها طبعا وبألف هنا وصحة، وجربوها وقولوا لي ايه رأيكم. باي باي.